تشهد الساحة الفلسطينية جدلا متجددا نحو آفاق التوصل إلى حل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي، وخاصة مع التعثر المتواصل للتقدم باتجاه صيغة لحل الدولة الفلسطينية وإيجادها في حدود الأراضي المحتلة عام 67، مما نتج عنه اختلاف في الرؤى وتباين في الآراء في أوساط المجموعات الفلسطينية والسياسية منها، خاصة المجموعات الشبابية. فهل هو حل الدولة الواحدة أم حل الدولتين، أم أن هناك من يرفض التعاطي مع مثل هذه الحلول تماما؟ هذه القضايا وقضايا أخرى ستكون موضع النقاش في هذه الحلقة من برنامج رأي آخر، فكونوا معنا. أعزائي المشاهدين، أرحب بكم في هذه الحلقة من رأي آخر، ونناقش فيها موضوع الحلول المطروحة للتعاطي مع الدولة الفلسطينية وحل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي. وبداية أرحب بضيوفي دكتور ياسر العموري، أستاذ القانون الدولي في جامعة بيرزيت، أهلا ومرحبا بك، والأستاذ عمر عساف، عضو سكرتارية الحركة الشعبية للدولة الواحدة، أهلا ومرحبا بك، والأستاذ سامر مخلوف، ناشط سياسي يدعم حل الدولتين، أهلا ومرحبا بك. وأرحب بالحضور معنا في هذه الحلقة. طيب أستاذ سامر، لو بدأنا نقاشنا حول موضوع السيناريوهات المطروحة للتعاطي مع إيجاد حل للدولة الفلسطينية، أنتم تدعمون خيار حل الدولتين، وهو الحل الذي تدعمه أيضا منظمة التحرير الفلسطينية والسلطة الوطنية الفلسطينية. ماذا تقول في هذا الموضوع؟ يعني بداية مساء الخير لك ولجميع الحضور. يعني حقيقة ما يجري على الأرض مؤخرا من هجمة استيطانية شرسة، من ممارسات احتلالية، من تقطيع أوصال الوطن الفلسطيني، من جنوح يعني مجنون نحو اليمين في إسرائيل، وبروز معسكر اليمين بهذا الشكل يعني الغير مسبوق، يعني خلق واقع على الأرض حقيقة يعني ما حدا بينكر وبحكي إنه سهل. خلق واقع صعب، خلق حقائق على الأرض، وخلق إنه جعل الحالة الفلسطينية أو المزاج الشعبي الفلسطيني يتساءل، أو الجماهير الفلسطينية تتساءل عن مدى جدوى الاستمرار في السير نحو حل الدولتين أو المتاجرة بحل الدولتين. بس أنا بقول إنه يعني بالرغم ما يجري، برغم كل الصعوبات، برغم كل الممارسات الإسرائيلية من مصادرة وتهويد، وتحديدا ما يجري في القدس، تحديدا ما يجري من توسيع استيطاني، أنا بقول يعني بالرغم من هذا الصعوبات جعل الناس تعيش حالة فقدان أمل. وأنا بحكي إنه إذا رجعنا للمعطيات والمؤشرات اللي بتحكي عن مدى دعم الفلسطينيين حاليا في الشارع الفلسطيني، مدى الدعم لحل الدولتين، لا حدا بينكر، فيش اثنين بيختلفوا انه هناك حالة انخفاض ملحوظ في مستوى دعم حل الدولتين. وانا بقدر اشير لبعض المعطيات، يعني كنت انا بحكي انا والاستاذ عمر قبل دقائق، بيحكي انه في هناك استطلاع على معا بيحكي انه 80% من الفلسطينيين يدعمون حل الدولة الواحدة. انا ممكن احكي يعني هناك ايضا تضارب في بعض الاستطلاعات، يعني هناك استطلاع عمله مركز القدس للاعلام والتواصل بيقول انه 52.4% يدعمون حل الدولتين مقابل 24.4% يدعمون حل الدولة الواحدة. هذا ال 52% كان قبل سنوات يمكن 74 و 75% بناء على استطلاع عملته العديد من المؤسسات. الواقع أنا بحكي إنه هذا الانخفاض الملموس في مستوى الدعم لحل الدولتين. أنا بهمش بدي أعطي مثل هنا عن حالة مرضية. لما الإنسان يكون مريض وعنده التهاب في زوره أو في دانه، في هناك الالتهاب أو المرض والعارض المرضي أو المصاحب لهذا. فأنا بقول الانخفاض في مستوى الدعم هو عارض مرضي مصاحب لحالة موجودة على الأرض، وبالتالي ليس حقيقي. مجرد ما نعكس الحالة على الأرض، مجرد ما يتوقف الاستيطان، ما نعكس الحالة على الأرض، بيرجع الدعم السابق لحل الدولتين، خصوصا أنه هذا حاليا ما يعبر عن الهوية الوطنية الفلسطينية. أستاذ سامر، لكن نفس الواقع يشير كما تفضل الأستاذ عمر أن هنالك 80% يدعمون حل الدولة الواحدة. أستاذ عمر، 80% من الشارع الفلسطيني تدعم حل الدولة الواحدة، لماذا؟ لأن الالتواء الذي وقعت قبل 40 عاما في الحالة الفلسطينية حين غادرت منظمة التحرير الميثاق الوطني الفلسطيني الذي كان يتحدث عن الدولة الديمقراطية، وذهبت باتجاه حلول عبر 40 عاما، كان هذا المسار الحقيقة هو مسار هبوط، مسار تنازلي.
وبالتالي وصل هذا المسار التنازلي في المفاوضات من 1974 حتى الآن، مرورا بإعلان الاستقلال وبالانتفاضة وانتهاء بأوسلو، وصل هذا إلى نهايته. وصل إلى أن يقول للناس أن طرح الدولة الواحدة وتقديم التنازلات لدولة الاحتلال هو يقود إلى مزيد من التطرف في الشارع الإسرائيلي. وبالتالي اليوم يقول دعاة الدولة الواحدة أو دعاة أوسلو الذين كانوا يقولون أن أوسلو يمكن أن يوصل إلى الدولة، يقولون بعضهم يقول أنها مسيرة استسلامية، بعضهم يقول علينا أن نخرج لنعتذر من الشعب أصحاب هذا المشروع. وبالتالي أمام هذا الانسداد يحق ومفروض الحقيقة في كل أبناء الشعب الفلسطيني، كل النخب، كل الواعين، كل الشباب، أن يفكروا في العودة إلى الجذور. وبالتالي العودة إلى الجذور، العودة إلى البرنامج الوطني، إلى الميثاق الوطني الفلسطيني الذي يتحدث عن دولة واحدة لكل مواطنيها يعيش فيها، دون أن نتحدث لا عن دولة لا ثنائية القومية ولا عن دولتين لشعبين ولا غيره، نتحدث عن دولة لكل مواطنيها. هذه الدولة هي نعم دولة ديمقراطية لا تميز بين مواطنيها، وجذرها الأساس هو عودة اللاجئين الفلسطينيين إلى ديارهم التي هجروا منها واستعادة ممتلكاتهم وأراضيهم. طيب رح نرجع لخارطة الطريق لهذا الموضوع، انه كيف التعاطي معه وايجاد حلول لهي المواقف، لكن بالتشخيص لحل الدولة الواحدة أو لحل الدولتين قانونيا. دكتور ياسر، يعني كيف ممكن أنه نحكي هذا الطرح يتوافق قانونيا ومع آليات القانون الدولي وهو أجدى للشعب الفلسطيني من الخيار الآخر؟ يعني دعيني أقول وأؤكد بأن للأسف الشديد القيادة الفلسطينية فقدت البوصلة في الاحتكام لقواعد القانون الدولي منذ البدء في العملية السلمية أو ما قبل ذلك. فبالتالي لا يجب علينا الآن أن نحتكم لقواعد القانون الدولي بشكل مجتزأ. قواعد القانون الدولي تعاطت وقرارات الشرعية الدولية مع القضية الفلسطينية من قرار 181، وقبل ذلك القضية الفلسطينية على جدول أعمال عصبة الأمم بموجب المادة 22 من عهد العصبة الذي تحدث عن موضوع الانتداب. وبالتالي تعاطينا بعد العملية السلمية مع قرار 242 الذي اجتزأ قرارات الشرعية الدولية ويتحدث عن إقامة دولة فلسطينية على حدود الرابع من حزيران. بذلك أنكرنا ما منح لنا بموجب قرار التقسيم في 22% مشابهة من الأرض الفلسطينية المحتلة. كل هذه المسائل تدعني أقول رغم أني مختص في القانون الدولي أننا لم نحتكم لقواعد القانون الدولي. أجدر بنا أن نعود الاحتكام لقواعد القانون الدولي، ولكن كذلك قواعد القانون الدولي فيها جزء لا بأس به رضائي، فيمكن لنا أن نطرح خيار الدولة الواحدة بشكل رضائي وهذا لا يتخالف وقواعد القانون الدولي. ولكن الأهم دعيني أعرج على مسألة وهي غاية في الأهمية، ومن هذا المنطلق يجب أن يكون النقاش: أين هي الاستراتيجية الفلسطينية؟ مع احترامي الشديد للفلسطينيين حينما يتعاطوا مع المسألة بردة الفعل، مع احترامي الشديد لكافة الاستطلاعات إذ قالت 80% مع هذا الخيار أو 20% مع هذا الخيار، يجب أن يكون لنا استراتيجية نعمل من أجل تحقيقها والنضال من أجل تحقيقها. ماذا نريد؟ ولا سيما أن خيار الدولة الواحدة يوجد له إيجابيات كما يوجد له محاذير، وخيار الدولتين يوجد له إيجابيات كما يوجد له محاذير. ولكن ضمن هذا النقاش السؤال المطروح: أين نحن استراتيجية فلسطينية من ذلك؟ أختم بالقول: حينما عقد المؤتمر الصهيوني الأول قالوا نريد تحقيق قيام الدولة وسعوا ضمن استراتيجية لقيام تحقيق الدولة. أما نحن مع احترامي الشديد لكافة نضالاتنا التي نناضلها فقدنا البوصلة، فلا نعي إذا أردنا المواصلة في العملية السلمية ضمن قرار 242 أم العودة إلى قرار التقسيم وكذلك دولتين، أم الآن الحديث عن دولة واحدة ضمن ردة فعل أو غير ذلك. طيب جمهورنا، يعني ما رأيكم حول هذا الموضوع؟ يعني ما زلنا في مرحلة التشخيص ونقاش حل الدولة الواحدة أم حل الدولتين. ناخذ مشاركاتكم لو سمحتوا، تفضلوا. وسيم المصري، أنا المسؤول الإعلامي لصوتنا فلسطين. السؤال اللي كان بيدور في بالي أنه
بعرف أنه في سلبيات لحل الدولتين، بعرف في حقائق مش موجودة أو مش معطاة بطريقة صحيحة أو مش مبينة في عدة مواضيع العلاقة بحل الدولتين، ولكن السؤال الكبير اللي بدور في بالي لما نحكي عن الدولة الواحدة، كيف فينا نلاقي هويتنا الفلسطينية لما نعيش إحنا والإسرائيليين في دولة واحدة؟ اوكي، شكرا لك. ناخذ كمان مشاركة، تفضلي. إيناس سيد أحمد. أنا حابة أعلق على شغلة. ما ننسى يا سادتي الكرام بأنه نحن لا نعيش حالة الانقسام، وحالة الانقسام لا زالت تلقي بظلالها على كل شيء موجود عندنا بالبلد. وبنفس الوقت الالتفاف حول القيادات، ما هو دور القيادات وتأثيرها بالشارع العام؟ هل لا زال الإنسان القائد السياسي مؤثر ويلتف حوله الجمهور، أم أصبح الآن ينقسم المجتمع إلى إنسان يهتم فقط بقوت يومه، ونسينا الآن لا حل دولي ولا حل دولتين؟ أصبح الآن الموضوع الاقتصادي يلقي بظلاله أكثر من أي وقت سابق، يعني حتى بالوقت اللي عملت فيه اتفاقيات. انت مثلا بتدعمي حل الدولة الواحدة او حل الدولتين، وليش؟ أنا من الناس اللي بتدعم حل الدولتين. لماذا؟ لماذا؟ لأني أجد أنه السبيل الحالي والفعلي لحتى يعيش الشعبين بسلام. أنا الآن بدي أحكي عن شعب وشعب، شايفه كيف؟ انا ما بدي احكي عن سياسي وسياسي، بدي احكي عن شعب. احنا الان نعيش شعبين في دوله في مساحه جغرافيه واحده. أوكي. لذلك انا برتقي انه حل الدولتين هو اللي حيكون انسب للشعبين. اما الراي السياسي، شو بيحكوا السياسيين اللي بيصير على الطاولات، من فوق الطاولات ومن تحت الطاولات، هو اللي لازم نهتم له بشكل اكبر وادق. شكرا لك. ناخذ مشاركه هناك لو سمحت. احمد بدوان، مدير مركز الشباب. أنا في اعتقادي أنا ضد الدولة الواحدة. أنا باعتقادي إذا بنكون دولة واحدة راح تكون دولة تتميز في نظام الأبرتهايد وتكون نظام عنصري. وكمان بعتقدش إنه أنا بوجهة نظري إني أنا أشوف اللي اغتصب أرضي ونعيش إحنا وياه كشعب واحد. أنا مع حل الدولتين، إنه نكون دولة مستقلة طبعا بدون كل هاي المستوطنات، وتكون دولة كاملة السيادة وعاصمتها القدس. طبعا أشكرك. ناخذ مشاركة، تفضل. علي جوهر، متقاعد، أستاذ متقاعد. أنا مع حل الدولة الواحدة. علينا أن نعرف أولا لأن إسرائيل هي دولة استيطانية استعمارية فرضت علينا، وهذا مش مفروض احنا نتقبلها. والناس اللي بيدعموا فكرة الدولتين مش عارف على أي شيء بيعتمدوا، لأن كل الأشياء الواقعية تشير أن هذه طريق مسدود. حتى إحنا قياداتنا بين قوسين بتعتبروا قيادات بيحكوا على أن هذه طريق استسلامية، قسم منهم. الإسرائيليين نتنياهو أول امبارح بيحكي أن الاستيطان ظل ماشي. كيف أن كل الشغلات هذه راح يتراجعوا عنها؟ أنا مش قادر أتصورها. حتى لو حصل كل شيء زي ما الناس بيفكروا وبتظل لنا الضفة وغزة، ليش احنا نقبل ب 22%؟ أنا مع الأستاذ عمر، مع حل الدولة الواحدة. أنا مع حل الدولة الواحدة. نرجع للميثاق الوطني الفلسطيني، نشتغل لهذا الهدف النبيل، وفي النهاية مش راح تكون أبارتايد، راح تكون دولة ديمقراطية مساواة للجميع. وهذا الشيء يعني شيء هدف نبيل وعلينا أن نناضل من أجله. شكرا. أشكرك. شكرا. ناخذ كمان مشاركة هون. مساء الخير، أحمد عودي من مؤسسة صوتنا فلسطين. طبعا أنا استمعت إلى ما تحدث إليه المتحدثون، وإلي تعقيب بسيط على الكلام الدكتور عمر. تحدث عن حل الدولة الواحدة، وبدأ كلامه في انه المفاوض الفلسطيني او منظمه التحرير الفلسطينيه بدات بتقديم التنازلات من 40 عام لأواجه فيما بعد. أنا كنت اظن انه سيتحدث عن خيار المقاومه او العوده الى السلاح، الى ان وصل الى ان يطرح حل الدولة كبديل عن حل الدولتين، وكأن هذا لا يعني تنازل عن جزء من الارض لاخر جاء واحتل ارضي. بما يخص ما تحدث به الدكتور، تحدث عن فقدان البوصلة. أنا أريد أن أؤكد أننا لن نأخذ إعلان دولة فلسطين في الأمم المتحدة عن طريق التفاوض. ذهبنا إلى هناك بخيارات أخرى مختلفة عن التفاوض. لا يعني
تبنينا لخيار الدولتين أن يبقى هناك خطوط تفاوض، مع أن خط التفاوض هو مطلوب، ومطلوب منا أن نستمر في بهذا الشأن. وموضوع قيام الدولة الفلسطينية، موضوع قيام الدولة الواحدة، إذا كنا نريد إعلان، عفوا إذا سمحتي لي نقطة أخيرة. مشاركاتكم كمان مرة وراح أرجع لك تكمل نقطتك إذا كان. طب أستاذ عمر، يعني طرحوا الشباب يعني في اللي مع حل الدولة الواحدة وحل الدولتين. الاستيطان من عام 93 لليوم تضاعف 3 مرات. إذا حل الدولتين أكثر من هيك، إذا حل الدولتين 20 سنة وما وصلنا لإشي، كيف ممكن نيجي نقنع المجتمع الفلسطيني اليوم بحل الدولة الواحدة؟ طيب أنا بدي يعني أعقب في إطار الحديث برضه على تساؤلات الشباب. طبعا. يعني يبدو الشباب جزء منكم مش مطلع على وثائق الفلسطينية اللي عليها إجماع. يعني قصة الدولة الواحدة هو في إجماع فلسطيني. عارفين شو إجماع فلسطيني؟ يعني في كل القوى الفلسطينية على اختلاف أنواعها كلها محل الدولة الواحدة. خليني أكمل، كلها محل الدولة الواحدة. ولكن حدا اللي بيقول إنه الوصول للدولة الواحدة يجب أن يمر في حل الدولتين، إنه لازم في الأول نأخذ دولة واحدة بعدين نوصل لحل الدولتين. فمن حيث الجوهر حل الدولة الواحدة هو في عليه إجماع فلسطيني. اليوم إحنا مختلفين عن هل نقفز، هل حل الدولتين ممر إجباري لحل الدولة الواحدة؟ أنا بقول لا. ليش لا؟ لأنه أصبح حل الدولتين الوقائع على الأرض أصبحت بتمنع هذا الحل. 2، في إطار حل الدولتين، الحديث اليوم عن الدولتين، في أبناء شعبنا في 48 اللي مطلوب ثمنه الاعتراف بيهودية الدولة، بيعني إنهم هذول أسقطوا من الحساب. بيعني ثمن حل الدولتين اللي هو عدم عودة اللاجئين، واللي بده يتأكد من ذلك يقرأ في الوثائق اللي بنحكي عن عودة اللاجئين، العودة إلى الوطن. استبدلت العودة إلى الديار بالعودة إلى الوطن، وبالتالي ثمنه إني بدي أتخلى أنا عن حوالي 6-7 ملايين لاجئ فلسطيني في حل الدولتين. هاي ثمنه. إلى جانب إنه فيش إشي اللي بيحكي اليوم عن تفكيك الاستيطان أو عن غيره من الأمور. بالسؤال اللي سأله الأخ يعني حول الكيفية، أنا ما حكيتش في الكيفية، إن حكينا سياسي. حكينا سياسي بمعنى الاجتهاد ما هو الحل الأفضل، أما كيف يمكن بدها حلقة ثانية. كيف نحكي بالمحور الثاني عن الكيفية والآلية. الكيفية، قصة المقاومة والعودة للمقاومة بكل أشكالها. لأنه فيك الأمم المتحدة بتقول الشعب المحتل يحق له أن يقاوم بكل أشكال المقاومة. طب أستاذ عمر، رح نرجع حول الآلية والكيفية كمان مرة. بس أنا بدي أخذ رأي دكتور ياسر. يعني لا يفتى ومالك بالمدينة، رأي القانون الدولي في الموضوع إذا تحدثنا عن موضوع حل الدولة الواحدة وإمكانية إيجاد حل للقضايا المتعثرة مثل اللاجئين والقدس وموضوع الاستيطان. هذا نفس الموضوع بيقودنا، من المؤكد بيقودنا إلى مفهوم وتحديد المصطلحات. ماذا يعني حل الدولة الواحدة؟ بحاجة لتحديد، هل نحن نتحدث عن دولة ثنائية القومية، أو نتحدث عن دولة لكل مواطنيها، أم نتحدث عن شكل من أشكال الاتحاد الفيدرالي؟ وماذا يعني كذلك حل الدولتين؟ يجب تحديد هذه المفاهيم. حل الدولتين على أساس 242 أم حل الدولتين على أساس 181؟ الفارق ما بين الخيار الأول والثاني في حل الدولتين هو ذات المساحة للأراضي الفلسطينية المحتلة. الأرض الفلسطينية المحتلة بموجب قرار 242 22%، بموجب قرار 181 44%، في بالضبط نفس الحجم. فبالتالي مع احترامي لما يسمى الآن بالثوابت الفلسطينية، بحاجة إلى إعادة دراسة. ما هي الثوابت الفلسطينية؟ حنتحدث عن الثوابت الفلسطينية وإقامة الدولة استنادا للثوابت الفلسطينية. هذه مسائل للأسف الشديد غائبة عن الدراسة واتخاذ القرار الاستراتيجي فيها بالنسبة للقيادة الفلسطينية. كذلك أقول استنادا لما تفضلت به، إنه إذا ما تحدثنا عن حل الدولتين والقضايا المرتبطة بها، حل الدولتين يعني القدس الشرقية هي عاصمة الدولة الفلسطينية، أما القدس الغربية فهذه بحاجة إلى حديث آخر. العودة بموجب قواعد القانون الدولي
وليس بما هو مطروح سياسيا، هي العودة إلى الديار التي هجروا منها. ولكن معنى ذلك حتى نأتي لنهاية المسألة أن اللاجئ الفلسطيني الذي يعود إلى حيفا يعود كمواطن إسرائيلي ولا يعود كمواطن فلسطيني. هذا هو القانون. تحمل الجنسية للبلد التي أنت منها أو خرجت منها بغض النظر عن تغير المراكز القانونية. فبالتالي إذا تحدثنا عن ترسيم الحدود بالنسبة للجانب الفلسطيني والإسرائيلي كذلك يجب أن يحدد ضمن قرارات الشرعية الدولية لأي منهم. أما حل الدولة الواحدة، وهنا أنا أحاول أن أوضح المسائل دون اتخاذ موقف محدد، إذا كانت دولة لكل مواطنيها نحن نتحدث عن ممكن دكتور ياسر نوقف هون عند الفرق بين أنها كانت دولة لمواطنيها أو دولة ثنائية القومية ونرجع لها كمان مرة. طب أستاذ سامر، يعني واضح أنه في خيارات متعددة، وبالأصل الدكتور تفضل أنه ما عندنا بوصلة، فمعناها إحنا ما بنملك الخيار نفسه. حل الدولتين بالتعاطي مع هاي القضايا الحساسة، كيف ممكن أنتم تردوا عليه وتقنعوا الناس بحل الدولتين؟ يعني أنا بداية بدي أحكي إنه حل الدولتين، يعني وكثير من السياسيين حكوا قبل، يعني إنه هو ليس أكثر الحلول عدلا، ولكن هو أكثر الحلول واقعية وقابلية للتطبيق. أنا بدي أحكي، يعني الأستاذ علي جوهر حكى عن موضوع على ماذا نعتمد بطرح حل الدولتين. اولا يعني حل الدولتين هو مش وليد اللحظه، حل الدولتين مش يعني صار اجتماع في اللجنه التنفيذيه او اجتماع في مكان ما وطلعوا في قرار انه بنعمل حل الدولتين. حل الدولتين هو بناء يعني قرار يعني جاء ضمن تطور النضال الفلسطيني، ابتداء من المؤتمرات الوطنيه المتلاحقه من العام 74 لغايه العام 1988. كل الاحزاب الفلسطينيه كانت موجوده في المؤتمر الوطني في العام 1988 وقبلوا انه اقامه الوطن الفلسطيني، وقبلوا بالاساس القرار 242 و338 اللي هو على الاساس اللي بيحكي عن حل الدولتين بالمفهوم اللي بنحكي عنه، مش ال 181. مع انه يعني ما بفتي انا في موضوع القانون الدولي، ولكن على 22% من فلسطين التاريخيه. الفلسطينيين لما قدموا تنازل تاريخي وقبلوا انه يقيموا دولتهم على 22% من فلسطين التاريخيه، كان هذا في سبيل انه نحقق الاستقلال الوطني، في سبيل نحصل على تقرير المصير، في سبيل انه نحافظ او نخلق الهويه الوطنيه الفلسطينيه ونتخلص من الاحتلال. الان الاعتماد تبعنا على ماذا نعتمد؟ نعتمد على هذه الشرعيه الفلسطينيه، نعتمد على قرارات منظمه التحرير اللي ما حدا بينكر انه يعني الاستاذ عمر بيحكي انه الاحزاب الفلسطينيه قاطبه ترفض حل الدولتين وتتاجر بحل الدوله الواحده. انا او انا بس خلص النقطه هذه. انا بحكي اليوم لا بالعكس، معظم الاحزاب الفلسطينيه اللي في منظمه التحرير وحتى اللي خارج منظمه التحرير تقبل بحل الدولتين كاساس لانهاء الصراع مع الاسرائيليين، وحتى بما فيهم حركه حماس. يعني مقابله السيد خالد مشعل مع CNN حكى بشكل واضح انا بقبل بحل الدولتين حدود 67، مقاومه شعبيه ومفاوضات. في زميل اللي كان معه بغرفه بهذيك بلقاءات القاهره وحكى له اذا بطلع هذا الاعلام بعمل ثوره. طيب. يعني هذا مباشرة من السيد خالد مشعل. طب جمهورنا، يعني احنا حاولنا انه نعطي تشخيص لحل الدولة الواحدة وحل الدولتين. انتوا وين بتشوفوا حالكم والمجتمع الفلسطيني والحالة الفلسطينية اقرب لتبني اي خيار، حل الدولة الواحدة ام حل الدولتين، وليش كمان؟ تفضل. مساء الخير جميعا. جهاد الهندي، متطوع من مؤسسة One Voice صوتنا فلسطين. انا ما بدي احكي كمتطوع من مؤسسة صوتنا فلسطين، بدي احكي من منطلق اني شاب فلسطيني عايش في مجتمع فلسطيني. طبعا طموحنا انه نسترجع كل فلسطين التاريخيه، وهذا في كل قلب كل فلسطيني عايش على ارض هذا الوطن. بحب احكي انه في كلمه normalizing اللي هي تطبيع. هذا التطبيع معناها بشكل عام التعايش مع مثلا مع الإسرائيليين، التعايش معهم، إنشاء علاقات معهم. فأنا كفلسطيني أرفض هذا الشيء. فحل الدولة الواحدة أنا ضده، لأنه أنا ما بقبل أعيش بجواري واحد إسرائيلي يكون جاري بعد ما قتل صاحبي، قتل قريب إلي. فأنا مع حل الدولتين لأنه الأكثر منطقية وممكن يخلينا يعني بشكل عام أقوى، نقوي دولتنا. ممكن تكون عندنا خيارات ثاني بالمستقبل، لكن هذه كخطوة أولى
انه حل الدولتين. شكرا. طيب واضح حتى انه المصطلحات الفلسطينيه هي متعدده، وحتى ما في تعاطي معها بشكل عليه اجماع، ورح نرجع لهي المداخله ضروري استاذ ياسر. طيب ناخذ مشاركه هناك، تفضل. انا اسمي محمد عصيدي، ناشط سياسي. يعني يمكن من اللي سمعته انا انه احنا رايحين على حل الدولة الواحدة بسبب مش لانه حل منيح، بس السبب هو الاحباط الفلسطيني، لانه احنا ما قدرناش نحقق دولتنا فرحنا على حل الدولة الواحدة. احنا رحنا على حل الدولة الواحدة لانه مثل ما تفضل الاخ هون نتنياهو وحكومته رافضين. لكن هاي يعني بشوف انها مشكلة عندنا نسوقها للشارع الفلسطيني بهاي الطريقة. بمعنى نتنياهو صحيح رافض لدولة فلسطينية مستقلة. وزير الدفاع الإسرائيلي امبارح على القناة الإسرائيلية الثانية حكى إنه الحكي عن دولة فلسطينية مستقلة هذا شيء سخيف. الجانب الإسرائيلي بيحكي هيك، لكن إحنا الفلسطينيين شو بنحكي؟ أنا كشاب فلسطيني قديش حل الدولتين هو حل صعب علي وصعب إني أقبله بما فيه من تنازلات، أكيد رح يكون فيه تنازلات. لكن مع هيك حل الدولتين بضمن لي دولة فلسطينية مستقلة، وهذا الشيء لسه بده نضال طويل، وبده أكيد لسه رح يكون في صراع طويل بينه وبين الإسرائيليين لحتى ننهي الاحتلال، وهو هدفنا كشباب فلسطيني. أخذ مشاركة من هون لو سمحتوا. جهاد عابد، موظف مصلحة المياه. بوجه سؤال للأستاذ عمر عساف بالنسبة لحل الدولة. هلا احنا قابلين على حالنا بدنا نقبل على حالنا نعيش مع الاحتلال اللي قتل منا مئات الألوف من سنة 36 لحد اليوم، بينما احنا ما في عندنا دعوه انه نستقبل اخونا اللي كان في بيننا وبينه مشكله. بدل ما كانت عندنا حل الدوله لازم تكون في مبادره لحل الاشكاليه. بما انه احنا قابلين نعيش مع الاسرائيليين، خلينا نكمل نعيش مع اخونا اللي قتل اخونا الثاني، واللي هو باعتبار لي حماس في غزه. وشكرا. اوكي شكرا لك. طيب ناخذ مشاركتكم لو سمحتوا. لينار شتيا من مركز تدريب الشباب المجتمعي. انا بحترم اراء كل الموجودين هون، وكلنا بنعرف انه احنا الشعب الفلسطيني دائما نطمح لانه نحرر فلسطين من راس النقوره لصحراء النقب، بس احنا المفروض نطلع على الواقع اللي احنا عايشين فيه. استاذ عمر عساف حكى انه هو مع حل الدوله الواحده، بحترم رايك استاذ، بس بالنسبه لي لو نطلع على الواقع اللي احنا هلا عايشين فيه، حتى سنه 1900 كان نسبه اليهود عم بتساوي 5%، وبعد وعد بلفور من 1900 ل 1947 صارت نسبة اليهود بتساوي 31%، أي أنهم بيملكوا 9% من أراضي فلسطين. وبعد النكبة بعد عام 1948 صارت اليهود عم بيملكوا 87% من أراضي فلسطين، وضل العرب 22% من هاي الأراضي. عشان هيك كان واضح من أول إنه اليهود قاعدين بيطمحوا لأنهم يحطوا إنه يقيموا وطن قومي لهم على أراضي فلسطين. واذا احنا قررنا انه بدنا نتجه للحل السلمي هو انت ايش فكرتك بالضبط في موضوع حل الدوله الواحده وحل الدولتين؟ اذا احنا بدنا نيجي نحكي انه احنا بدنا حل دوله واحده، يعني اسرائيل المفروض تقبل او دوله الاحتلال المفروض تقبل وجود 50% انه تشارك الارض مع 50% من الفلسطينيين، وهذا شيء لن ولم تقبله دوله الاحتلال. عشان هيك بالنسبه لي الشيء الواقع اكثر انه احنا نقبل بحل دوله واحده زي ما حكى الاخ جهاد، عشان احنا يكون عندنا دوله مستقله احسن من ما يكون ما عندنا شيء. اشكرك. طب دكتور ياسر، يعني شكله في لبس في موضوع معنى الدوله الواحده، لو وضحنا ايش المقصود بمصطلح الدوله الواحده. ولكن في ذات السياق بحب اوضح نقطه، يجب ان نتعاطى مع المساله بمنطلق واقعي اكثر من كونه منطلق عاطفي، بمعنى ان الحقوق لا تمنح، وجميعا متفقين على ان الحقوق تنتزع. من المؤكد ان الواقعيه تقول بان اسرائيل سوف تكون اكثر المحاربين لحل الدوله الواحده، لانه اسرائيل لن تقبل بالقضاء على الحلم الصهيوني بالدوله الواحده التي تعني انتهاء الصهيونية. كون الدولة الواحدة تعني عودة الفلسطينيين، تغيير الميزان الديموغرافي. في أول انتخابات بتصير ممكن تغير مش اسم الكنيسة، ممكن تغير اسم الدولة وتسميها الدولة اللي بدك إياها، والقذافي قال أسراطين إذا بتتذكروا. فبالتالي إسرائيل هي رافضة لحل الدولتين بالشكل المطلق، كما ستكون رافضة أكثر لحل الدولة الواحدة، لأن ذلك يهدد عليها خطر. ولكن نحن لا نتحدث عن الخيار الإسرائيلي، نحن نتحدث عن خيار فلسطيني ووضع استراتيجية والنضال من أجل تحقيق هذه الاستراتيجية.
فبالتالي حل الدولة الواحدة يعني أن يعود كافة الفلسطينيين إلى أماكنهم، ومن ثم تكون هذه الدولة لكل مواطنيها. أعي أن الوقت دائما يداهمنا، ولكن دعيني أدقق على بعض المسائل السريعة كبرقيات سريعة. دعيني أحترم كل ما تفضل فيه زميلي الأستاذ سامر، ولكن أنا بعتقد بأنه الثوابت الفلسطينية باتجاه الخيار الاستراتيجي الفلسطيني تغيرت من بانطلاقة الثورة إلى 74 وهي النقاط العشرة، من 74 لل 91 بدأ العملية السلمية في مدريد، ومن 91 لليوم، بمعنى أنه الثورة الفلسطينية انطلقت منذ قبل الاحتلال أي الانتداب لقيام الدولة الفلسطينية على كافة التراب الوطني الفلسطيني. الدولة الفلسطينية كانت تعني كما تفضلت الأخت هون كل التراب الفلسطيني، الدولة الانتدابية. من ثم تحدثنا في النقاط العشرة في 74 بإجماع الفصائل الفلسطينية بعد عودة جبهة الرفض وغير ذلك، إلى أن تقوم الدولة الفلسطينية على أي جزء يكون تحريره دون إسقاط المرور إلى قيام الدولة على كافة التراب الوطني الفلسطيني. ومن ثم بدأت العملية السلمية التي وافقنا عليها للأسف الشديد بتطبيق 242، فاجتزأنا حل الدولتين بدل أن يكون على 44% قلنا على 22%. كذلك دعني أقول، وهنا أتدخل في القانون الدولي، وهذا لا يعني التنازل عن الحقوق الغير قابلة للتصرف للشعب الفلسطيني، بما في ذلك قيام الدولة استنادا لقرار 181 أو على كامل التراب الفلسطيني، كون القانون الدولي يقول أن هذه الأراضي كلها محتلة. يعني المشكلة أنه القانون الدولي ما بنتقص من حقوق الشعب الفلسطيني، ولكن الإرادة السياسية ولو أردتم انتقادي، القانون الدولي أنصف وينصف القضية الفلسطينية أضعاف ما أنصفت القضية الفلسطينية سياسيين الفلسطينيين. طب جمهورنا يعني واضح انه حتى احنا مش عم نفهم او مش عم نستخدم الاليات القانونيه لتوظيفها لدعم سواء حل الدوله الواحده او حل الدولتين. طب انا بدي اخذ مشاركاتكم كمان مره على نفس الموضوع، ليش انتم بتكونوا مع حل الدوله الواحده او مع حل الدولتين؟ تفضل. محمد ناشط في منتدى شارك الشبابي. أنا يعني أولا بدي أحكي عن حل الدولة. إذا بدنا نيجي عن حل الدولة الواحدة، حل غير من ناحية المنطقية والواقعية، حل غير منطقي وغير واقعي تاريخيا وعقائديا، لأن ما بيستند أو لا يستند إلى الحقائق أو الادعاءات التاريخية اللي بقوم عليها أساسا الصراع الفلسطيني الإسرائيلي العربي. لما نيجي عن حل الدولتين، هو الحل المنطقي الأكثر قابلية للتطبيق كما تحدث. بس فعليا على أرض الواقع اليوم حتى حل الدولتين أسقط على الأرض. حل الدولتين هو غير قابل للتطبيق، واللي بيحكي غير قابل للتطبيق هو مش صحيح. اليوم صار في عنا الاستيطان أو التجمعات، أو أصبحنا كفلسطينيين تجمعات سكنية داخل المستوطنات الإسرائيلية حتى في الضفة الغربية على 22%. كمان بدي أحكي نقطة إذا بدنا نحكي عن التنازلية التاريخية اللي تطرق إلها خلال الحديث من ال 65 حتى اليوم بالمراحل المختلفة حتى أوسلو في 93. من الظلم أن تربط القضية الفلسطينية أو تفصل القضية الفلسطينية أو الوضع القانوني لها عن الإرادة السياسية الدولية والإقليمية المحيطة بها. في عندنا واقع سياسي مجحف دولي ظالم بحق القضية الفلسطينية، عمالة بمارس ضغوط ليس فقط من العالم والمنظمات الدولية بل إقليميا. ونحن بنشوف المواقف العربية كيف كانت مناقضة حتى لأبسط الحقوق القضية الفلسطينية لشعبنا. شكرا لك. أخذ آخر مشاركة هون إذا في. تفضل. علاء السلعوس، بدرس بقسم العلوم السياسية في جامعة النجاح. أنا بحكي إنه لازم نكون مع حل الدولتين، لازم الدولة الفلسطينية يكون لها علم موحد. إحنا بندعي لحل الدولة الواحدة، إيش العلم راح يكون؟ ايش هويتي؟ ايش ثقافتي؟ العادات التقاليد ايش اللي راح تصير فيها؟ طيب دكتور ياسر رح اخذ رايك على هذا الموضوع، بس استاذ سامر يعني لما نحكي عن حل الدولتين وهو الخيار المدعوم دوليا، ولكن حتى داخليا فلسطينيا ما حدا مشتغل عليه ولا حدا عم بوصل لشيء. شو ممكن تحكي للناس اللي هي تقتنع في حل الدولة الواحدة كخيار؟ وهل هذا مرتبط بالثقافة التي انتجتها اتفاقيات اوسلو؟ يعني أنا بداية بحب أنوه إنه يعني ما بدنا نربط أو مش بالضرورة إنه من يدعم حل الدولتين هو يقبل بأوسلو. أوسلو كان اتفاق مجحف جدا بحق الفلسطينيين، ويعني وأنا بحكي عنه اتفاق كارثي، ولكن
الدكتور حكى عن واقعيه سياسيه، يعني التعامل مع المحيط ومع يعني كمان مع المعادله الدوليه، احنا ما بنعيش لحالنا على الارض. المجتمع الدولي نظرته لحل الصراع الفلسطيني الاسرائيلي هو يدعم وما زال لغايه الان يدعم حل الدولتين. الان ما هو المطلوب منا كفلسطينيين واحنا كجزء من هذا العالم، كجزء من هذه المنظومه الاقليميه والدوليه، ما هو المطلوب منا كشعب فلسطيني من اجل الوصول لحل الدولتين؟ اولا أنا ما بدي نسلم بأي شكل من الأشكال بأنه ما يجري على الأرض هو أمر واقع لا يمكن عكسه. القضية الأولى لازم نفكر فيها، وهذا يعني أنا متفائل جدا زي ما أنت حكيتي، متفائل جدا بهذا الحضور الشبابي، بهذا الزخم الشبابي، بهذا الحماس الشبابي، إنه مطلوب أولا تفعيل استراتيجية فلسطينية موحدة تبدأ بإنهاء الانقسام الفلسطيني المقيت وتنتهي بوضع استراتيجية وطنية واضحة لتحقيق إنهاء الاحتلال وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة وحق تقرير مصير الفلسطينيين. وهذا يتطلب أن يتم تفعيل كافة أشكال المقاومة الشعبية في فلسطين، وأن يتم تحفيز وتشجيع الشباب وتحديدا جيل الشباب من أجل المشاركة في كافة هذه الأشكال، ومن ضمنها حتى مقاطعة منتجات المستوطنات، لأنه هي أكبر خطر على حل الدولتين وأكبر خطر على على الدولة الفلسطينية. وأنا بحب أنهي حديثي وبقول يعني في هذه الفقرة إنه تحقيق حل الدولتين يعني بحقق لي، بعطيني هوية، بعطيني علم، بعطيني. أنا عندي ابن عمره 7 سنوات، ابني لما أنا في ضمن هاي الدولة الواحدة اللي يعني بجنوب أفريقيا يختلف الوضع إذا بدنا نقارن يعني هون بنموذج جنوب أفريقيا. جنوب أفريقيا هناك في السكان الأصليين السود هناك 9 إثنيات مختلفة، وبين البيض هناك 3 إثنيات مختلفة، فهي اصلا مصهوره يعني كلها خليط كبير. احنا هون في عندنا هويتين، هويه في هويتين بس كمان في اطفال لاجئين بيحلموا بحق صحيح العوده صحيح. وخيار الدولتين لا يحقق مثل هذا الحلم. صحيح. الان بس خلص هاي النقطه راح احكي عن موضوع باختصار لو سمحت عن موضوع اللاجئين. انا بحكي انه يجب العمل على انه تفعيل كل الطاقات من اجل انه نحقق هذا، عشان ابني بكره نحقق الحل هذا، عشان ابني بكره يحكي اللغه العربيه، يمارس عاداته وتقاليده اللي ورثها عن ابوه عن جده، وبعدين ممكن لاحقا. طب دكتور استاذ عمر، يعني في ظل هاي المعطيات كيف ممكن نحافظ على هاي الهويه نعم. الفلسطينيه؟ يعني اولا مره اخرى اي واحد بيفترض انه الحل النهائي للصراع مش عوده فلسطين من راس الناقوره الى ام الرشراش ومن البحر من نهر الاردن للبحر الابيض المتوسط، هذا بيكون بفرط بفلسطين. اي واحد، عشان هيك ولا واحد فلسطيني حتى الان يجرؤ بوضوح انه يقول هيك، بيقدم تنازلات ملتويه بس ولا واحد بيجرؤ يقول هيك. عشان هيك الدولة الواحدة هو الخيار الفلسطيني الذي عليه اجماع وطني واسلامي فلسطيني، كما مر عليه اجماع كحل نهائي للصراع. هذا موجود في كل وثائق كل القوى. الان الجريمه وين؟ انه نقيم دوله نعتبرها اساس لانهاء الصراع. هاي الجريمه، دولتين، لانه هيك بيتم طرح الموضوع ويعتبر انهاء للصراع، لانه الدولتين لما طرح 73 هو برنامج مرحلي وبعدين بدنا نحرر فلسطين كاملها. طب يعني اذا كان حل الدولتين هو يعني لعدم انهاء الصراع، طب حل الدوله الواحده كيف رح يكون؟ ينهي الصراع حل الدوله الواحده، لانه انا في حل الدوله الواحده للسؤال، انا صراعي الاساس بدا قبل تقريبا 125 سنه او 130 سنه مع شيء اسمه الحركه الصهيونيه، مش مع اليهود. حل الدوله الواحده هو هدفه القضاء على الفكرة الصهيونية والحركة الصهيونية، وبالتالي عندما يقضى على الحركة الصهيونية كفكرة توسعية استيطانية استعمارية توسعية، تذهب الحواجز أمام إنها الناس تعيش بالتساوي، تعيش الناس وفق ما ينص عليه القانون الدولي بدون تمييز وفق الأصول. بس بالأساس أنا بدي أكون هزمت الحركة الصهيونية. هذا واحد. 2، الهوية في نقطتين ضيلات مهمتين. ما له صلة بالهوية، الهوية هي هوية فلسطين.
فلسطين موجودة في إقليم، في محيط عربي، وليست هوية الحركة الصهيونية، وليست الهوية اليهودية الإسرائيلية. الهوية هي هوية الإقليم اللي أنت بتعيش فيه، خصوصا أنك أنت من اليوم راح تشكل أغلبية عالية في فلسطين. اليوم إحنا في توازن، فبعودة 7 ملايين فلسطيني من الشتات راح يكون في فلسطين ربما 60-65% فلسطينيين، ومقابل أقل من ثلثهم، أقل من نصهم ليسوا مسلمين ومسيحيين، خليني أقول هيك. طب أستاذ عمر، في جملة بسيطة يعني وختامية، ليش إحنا لازم نكون مع حل الدولة الواحدة؟ لا مش ختامية، بس بدي أحكي كمان نص دقيقة لو سمحتي. معليش، لأنه فعلا هو يحقق استعادة كل فلسطين، حل الدولة الواحدة، وهو يقضي على الحركة الصهيونية، يعيد اللاجئين إلى ديارهم. بس أخيرا بدي أقول للشباب، أنتم معظمكم جاي أو هيك فهمت من مؤسسات أهلية، يعني مؤسسات NGOs، وهون الحذر من موضوع حد سأل حول التطبيع. أنتم إياكم والتطبيع، إياكم والتطبيع، لأنه إحنا في عندنا إشي كبير اسمه اللجنة الوطنية لمقاومة التطبيع، اللي كان مؤتمرها يوم السبت الماضي، واللي أنا بعتز إنه أنا عضو في السكرتارية تبعها. طب فإحنا بنقاوم التطبيع، بس خليني أنهي بالتالي. الآن الحديث عن التطبيع هو التطبيع مع الاحتلال، أما إنهاء الاحتلال واستيعاب القبول بالاحتلال، أما إنهاء الاحتلال والقضاء على الاحتلال والقضاء على الصهيونية فهو ليس تطبيعا. طب أشكرك أستاذ عمر. دكتور ياسر، يعني المكتسبات والخسارات في حال نحن نتبنى حل الدولة الواحدة أم حل الدولتين قانونيا؟ يعني من حيث المراكز القانونية تختلف بالشكل الكامل حينما نتحدث عن خيار الدولة الواحدة أو خيار الدولتين. نعم، قد يكون خيار الدولتين يحقق الحلم بأن أبنائي يعيشون في مجتمع فلسطيني بحت دون الدخول في مفهوم الدولة المدنية، وبالتالي هذه الدولة لكل مواطنيها وإلى غير ذلك. يحقق لي العلم الفلسطيني دون الدخول في جدل طبيعة هذا العلم إذا يدخل عليه تغيير. خيار الدولتين إذا كان على حدود الرابع من حزيران يحقق لي 22% من الأرض الفلسطينية، إذا كان على حدود 181 وهو أبعد بكثير مما يتحدث عنه يحقق لي 44%. خيار الدولة الواحدة يتحدث أنا باعتقادي عن قيام دولة مدنية بما تعنيه كلمة الدولة المدنية، مع المحافظة على الهوية لكل من هو داخل هذه الدولة المدنية. هناك تضحيات عاطفية لابد منها، أتفهم ذلك، أني سوف أكون جار شلومو هذا اللي امبارح كان في الجيش، كل هذه المسائل، ولكن في المحصلة النهائية الدولة الواحدة تتوافق مع الأستاذ عساف بأنها تقضي على الفكر الصهيوني، لأن الصراع ولا مرة كان مع دين بقدر ما الصراع كان مع إيديولوجيا استعمارية استيطانية توسعية. طيب أشكرك. جمهورنا أنا بعتذر لأنه الوقت يداهمنا، إحنا فقط فتحنا مساحة صغيرة على الموضوع، نتمنى أنه نثير الموضوع في حلقات قادمة. في النهاية ليس لي إلا أن أشكر ضيوفي أستاذ عمر عساف، شكرا جزيلا لك، والأستاذ سامر مخلوف شكرا جزيلا لك، ودكتور ياسر العموري أشكرك، وأشكركم الحضور كنتم معنا.